صعيب. فهمتيني دابا؟ سبحان الله، تبهدل شي تبهديل. مرحبا يا أصدقاء، أتمنى أن تكونوا جيدين، وإن لم تكونوا كذلك سوف تصبحون كذلك. السركيلة ديالنا اليوم مع البرنامج الخرافي ستار بيت، البرنامج اللي عزيز علينا احنا المغاربة كاملين. كيف لا وهما جمعين لنا أحسن لجنة تحكيم في العالم في حالة تسالاو كاع اللجان. سيداتي سادتي، الشعار ديالنا اليوم: إلا كان عندك الصوت بلا ما تطيح على راسك الدل وتمشي البرنامج يحكم عليك واحد مبهدل. قبل ما نبدا التسكيله ديال اليوم، like الفيديو، abonner في ال chaîne يوتيوب وفعلوا خاصية الجرس. وبلا شك كلكم عارفين التحدي ديالنا حبابي، راه الا كنتي كتفرج ومازال ما درتيش follow باش نوصلوا ل 200,000 قبل ما يسالي العام، راه عيب عليك، راه حشومه، راه غنسخط عليكم. ولكن واخا هكاك تبارك الله عليكم، راه على قبلكم كنخسروا فلوسنا وصيبنا واحد الحاجة ما رديتوش البال والو. يلا اللي عرف يقول لنا شنو تبدل. وقبل ما نبداو نبقاو مع احسن les commentaires في الفيديو اللي فات. الجديد اللي عندنا الاصدقاء في هذا الموسم ديال ستارلايت هو زاد واحد العضو في اللجنة، منال مسكينه جابوها من الكباري حامله. كيفاش كباري؟ اخر disque. زيد دردك اها. منال مسكينه غير درت لهم خاطرهم، ما فيها حتى اللي يجلس. عيانه مسكينه متعبة كاع بالحمل، لدرجة ما كتقدرش حتى تكمل الجمل، كتهضر وتحبس. La prestation ديالك à la hauteur de la personne que tu es. لا لا مسكينه زعما تعداو عليها، واول تجربه ليها مسكينه راه الله يحسن العوان. فاش اول تجربه؟ في كل شيء. والله الا كون غير خليتوها جالسة حدا راجلها. واش ماشي حشومه الجنين مسكين يلاه كيتكون تجلسوه حدا امينوكس؟ راه عيب عيب ما كدارش. علاه هي في نظركم علاش جلسات حدا المنور والحلو؟ راه غير باش داك الوليد ولا البنيته اللي غادي تولد يتزاد منور وحلو. ما علينا، البرنامج هذا العام يتخبط في العشوائية. شنو ماشي نعملوا السيلفي؟ أجي بوسة شكون انا بعدا. اول واحد تصور معاك؟ الله الله. شي كيعاود النكات، شي كتبوش، شي كيعنق واحد باغي يتصور. اش هاد التبهديل؟ اش هاد التلوث البصري؟ اللجنة مساكن ما فاهمينش داك ال concept ديال ينوض عند المشارك باش يواسيه، المشارك اللي جا كينوضو عنده زعما التواضع. بلاتي بلاتي. تقول ما تقولش ما كنعرفش امينوكس. راه المشكل هو تقول شي كنعرف امينوكس باس لهاد العويول. امينوكس مسكين هاد العام ما عرفت مالو تالف، سبحان الله تبهدل شي تبهديل، ولا كينوض من بلاصتو كيمشي عند المشاركين يتصور معاهم ويسلم عليهم وما كيديوهاش فيه. الله ما شاء الله. صافي غير اخي. ما شاء الله. ترجع الامياه الى جوارها. تبارك الله عليك، magnifique. لا حول ولا قوة خايبة. تخيلوا المشهد ديال جا سلم عليها زعما انا سيد الفنان ودورات وجهها. انا صراحة حشمت بلاصتو، شحال قدنا نبقاو نحشموا بلاصة عباد الله. امين بقى تدور مرة مرة مع مول المونتاج يقطع هاد اللقطات. امين مسكين راه الله غالب هاد العام ما بقاش عارف شنو الدور ديالو في البرنامج، ولا كيدير اي حاجة طيح لكم على بالكم غير باش ما يجريوش عليه في النسخة ديال العام الجاي. مثلا ولا خدام ديال اسماء المنور كيهز لها حوايجها باش ما تطيحش. اعتق امين. غادي يجيب اسماء منور في ذاك البلاطو زعما انا عضو مفيد. مسكين ما بقى عنده حتى راي، بحال ديما اللي قالته لجنة التحكيم كيتفق معاهم. راه الله يحسن العوان ولا خايف على بلاصتو. انا ما عندي حتى شي حاجة على الاساتذة الكبار، انا متفق معاهم، زعما انا متفق معاهم 100%. علاه انت تقدر ما تتفقش؟ تخيلوا معايا هاد العبد الضعيف ولا مسكين كيضغط الزر كاع بلاصة اسماء المنور. راه قلت لكم كيدير اي حاجة. يا لطيف يا لطيف، يخليو عافاك عافاك شركة الانتاج، يخليو العام الجاي عافاك. يهز لك سوا، يضغط الازرار، يخوي كاس د الماء. مسكين بزاف كثرتو عليه، راه واقيلا كاع ملي كيساليو ال tournage كيسيق لهم كيخدم اللجنة غير حتى 12 ديال الليل، موراها كيولي sécurité. انت العقل اللي فيتك به، انا لحد الان ما درت به والو. راه المجال الفني صعيب، ولكن باش نكونوا شوية موضوعيين، من الحوايج اللي ما عجبونيش هي حتى اللجنة ولات كتنمر عليه، ولاو رادينو حداهم بحال شي clown. amazing، فهمتي يعني. هذا amazing. amazing، awesome. هذه دابا غدير لها awesome. قول علاش كويتيني. هاد التصورات ديال الكبار على الصغار راه كاينه في المجتمع كامل. ديما داك اللي قديم عليك في ال domaine واخا يكون غير نهار كيبغي يلعب عليك العشرة. زعما نتوما الفيتيين ديال الجيل الجديد ما عندكم ما تعرفوا، حنا اللي حاكمين la zone وحنا اللي كنعرفوا نخدموا وجيلكم ما يسواش. وهو واخا امينيكس مسكين ناقص، ولكن ما يزيدوش ينقصوا منه حدا الناس. صعيب تشكيتي. نعمان كنسحب داك الشيء اللي قلت، غير قصو منه. دابا هذه اللجنة عجباتو اخت المشارك ضغط الزر، واللي ما عندوش اختو شنو يدير؟ ايوا يغني مهمومه. مهمومه نيت. هذا الشيء اللي كيدير امين راه ماشي صدفة، كيتعاود بزاف ديال المرات، وكونوا اكيدين على الرام ديال الحركات والتصرفات الا درتيهم برا غتمشي فيها. ولكن لحسن حظ هذا الفتى انه لجنة تحكيم في برنامج. جيتي اليوم بحال شي معلمه ديال مراكش avec la couleur de مراكش. Calm down، calm down. وسير انت لعند شي بنت في الزنقة وقول لها عندك la couleur de مراكش. ودابا غير تخيلوا شي بنت ديزا في الزنقة وقلتي لها جيتي بحال شي معلمه، والله حتى يديو يماك تشوف واحد المعلمة زوينة من الداخل، غتنسى كاع المعالم الخارجية، غتولي عايش في واحد العالم غير بوحدك. Donc j'ai vraiment adoré ton look. هذاك styliste، انت هنا باش ت adorer الصوت ماشي ال look ديالها. واش انت ليلى الحديوي شنو بغيتي شكلها؟ شحال كي adorer هذا مرة في النهار؟ دابا راه غير مع الحماس ديال المشاركات مساكن ما كيديوهاش في ديك الهضرة، باغيين غيدوزو. وكانت في الزنقة والله ما تزقلك، دزتي على وجه stress. نبغيو نعاودو نشوفوك ونعاودو نشوفوك ونعاودو نشوفوك. هكا تحرش علني على التلفاز وامام الانظار، ما عندنا ما نخبيو حنا. تخيلوا لدرجة المقدم عاق به زاد فيه ويدخل باش يعتق الموقف. شكرا لاعضاء لجنة التحكيم. زبيده مبروك عليك ta belle-sœur وصاحبتك والزوج ديالك. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، مرات الراجل. ودابا تخيل انت جالس كتفرج في مراتك كتغني، واحد باغي يشوفها لك ثلاثة د المرات وقال لهم تابعينا. نبغيو نعاودو نشوفوك ونعاودو نشوفوك ونعاودو نشوفوك. ناري بغى يشوف ليه مراته في البرايمات الجايين اكيد. امين مسكين مورا ما عرف ان المشاركة مزوجه دخل في ازمة. وردة على وردة قالوا ماذا جرى قلت أنا Ton look. كاع اللحظات والذكريات اللي عاشهم في ذاك ال passage مشاو. لا، الجزء الثاني ديال البرتقاله المرة، غير هاد المرة الفيلم غيكون غير ناجح. علاش زعما؟ باش غنبقاو نشرحوا كلشي. من الحوايج اللي لاحظناهم تزادوا هاد الموسم هو اسماء منور ولات باسله شي شوية، ما عرفناش الصراحة واش اللون ديال الصباغه ديال الشعر الجديدة اثرت عليها ولا شنو وقع، ولات غابه غطلعها على المشاركين. وبغيت غير نشكر المخرج ديالي، خدمت معاه اكثر. اسماء المنور بانت مغروره في هاد اللقطة. البارح بان مغرور. كتفتقد اللباقه والبروتوكول. شفنا ان انسان يفتقد للباقه والبروتوكول. تتغني في العروض ديالك؟ نعمان على ما سكوت. كيفاش كيغني في العروض ديالو؟ راه ديالو. علاش مصرين باش تحرجوا راسكم بشي اسئلة بايخة؟ ما فهمتش علاش. واش عاطينكم ساعتين في البرنامج خصكم تعمروها؟ الاوقات كيركزوا على هذه، كيعتبروها هما نقطة قوة، فضروري كيبغي يستغلك المخرج باش تعطيه نقطة قوة. واسماء واش غير غنيتي عنده الزين وعنده الحمام طار لك الفريخ؟ السيد مسكين جاي يغني مستريسي، خصكم تعاونوه. انا ما فهمتش هاد القضية هذه ديال ديما فاش كيبان لهم شي واحد عنده الثقة في النفس كيبغيو يحقروه. حنا عموما في المجتمع عندنا واحد المشكل ديال الثقة في النفس، فين ما كيبان لينا شي واحد تايق في راسو وعارف شنو كيدير كتقول عليه متكبر وعاجبو راسو. داكشي علاش واحد الناس الا شافوك تايق في راسك وعارف شنو كدير كيبغيو يقسموا يماك. راه المشكلة هو اسماء ما دارتش هادشي مرة ولا جوج. ما عرفناكم اللجنة ديال برنامج غنائي ولا دايرين تسركيله. وشكونكم بغيتو تانسبيراو منا؟ راه كاين غير dictateurs وحدين والله. انا جيت ستارلايت juste pour الناس يعرفوا اغنية ديالي وما يعرفوش l'image ديالي. ما كانش خاصك تجي، انت اصلا نجحتي بوحدك في يوتيوب بلا ما تحتاج البرنامج. لاش غادي؟ عادة الناس كيمشيو للبرامج باش يجيبوا جمهور، اما الا انت اصلا جمهور بغى الاغاني ديالك علاش غادي تمشي؟ حيت ملي كتدخل المسابقة عندك جوج احتمالات، يا غتربحها وتبان واعر، يا غادي تخسرها وغطيح القيمة ديالك. عندك أغنية؟ Oui c'est ça. غني لنا خويا شوية الله يستر عليك. ما تعرف. وما تعرف تقدر تصدق ليه. اسماء ما اسماءش في هاد اللقطات. وبالله عليك يا العبديه تعال تشوف. سكوت سكوت، خلينا غير نسمعوا بعدا كيغني عاد هضر. تحلى سينو. وييه هو غير سكوت. درتي ليه بحال ديك اللعبة ديال طبيب السنان فاش كيكون خدام ليك في فمك وكيسولك، راه ال logique حرقتيه. او بالمناسبة اطباء الاسنان ما تبقاوش تسولوا في المرضى ديالكم وما حالين فمهم، حيت انت الواحد خدام فيه راه اي حاجة قلتيها ليه غيكونفيرميها. واش نتوما دايرين مع البوليس باغيين تورطوا الزبناء؟ درتي جريمة، شفرتي، بلا شك بلي انت اللي بلاش كاع. في البرنامج وانت كتفرج كتحس باللجنه ما منسجماش مع بعضياتها. بكثرت ما امين كينقز كل ساعة اسماء منور كتخنزر فيه، غالبا النسخة الجاية ما غنشوفوهش. Non بلاتي بلاتي، واش انت اللي كنقصروا بك في المغرب كامل؟ وانت اللي كتقصر اخويا، حنا ما كنقصروش. قلت دوك الكومونتيرات دي فهمت واش كيكون غنقصر، مقصر مسكين. هما غادي يعرفوا احسن مني فهاد. اصلا انا هاد الاغنية ما كتعجبنيش حتى غنيتها اليوم عاد عجبتني، ما عرفتش. داخل يدير لجنة التحكيم بالعقليه ديال تيندر، غير هو اللي جات كيدير ليها j'adore ما كيسكيبيش. يكفي تكون بنت وغادي يضغط لك الزر. وكاين لا اخفيك سرا عزيزتي الموهوبه، لقينا لك السر. الا بغيتي تبداي مسار غنائي ناجح فاش تجي تشاركي في البرنامج جيبي صحاباتك، غير هو الصديقات ديالك من الافضل الا عجبوا اللجنة. La présence ديالك كانت زوينة، كتشوفي في صحاباتك ال bisou اللي لحتي ليهم، donc عادي tranquille ما كاينش مشكل. الناس مركزين في الصوت وهو مركز في ال bisou. Bisous اللي لاحت لصحاباتها. واش الناس كيجيبوا قامات فنية وانتم جايبين قزم فني؟ كاظم الساهر. نانسي عجرم، نجوى كرم. لا حشومه حشومه. وتتغني لهم هي وما نعرفش لي. هرهورة بامبيرا، ايوا. تسكت كتفرنس حتى بحال الراس مشوط. هانتوما زيدوا على دوك الوظائف كاملين اللي قلنا في الاول حتى الغناء. دابا حسبوا معنا التجفاف، sécurité، كيغني ولا حتى كيشطح، كيدير اي حاجة باش يعجب البنات المشاركات. شي تبهديل شي تبهديل. انا راه صراحة راه حشمت بلاصتو. يا ليتك كنت نعامه وغطستي راسك في التراب. صوتك ماشي خايب، ولكن هاد الاغنية هذه ما غنيتيهاش مزيان، يعني ما نقدروش نعطيوك. منال كتحس بها جالسة ما مرتاحاش، بحال بغات تقول ليه ما دايش ليا. ما دايزاش ليا. احيانا لجنة التحكيم كيبغيو يديروا فيها الصرامه، ولكن كيصدقوا كيجرحوا المشاركين، كيخسروه باش يكملوا ال pack كامل وكيزيدوا يجرحوه. باينة فيك تقلقتي، ولكن اختيار صعيب جدا على صوتك. عادي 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 سهيلة، عادي عادي. راه اللي ما عاديش هو تكون انت في اللجنة، انت منين يهضروا انت غير سكت، راه حسن تبقى ساكت باش تبان لينا باللي عندك ما تقول. اما لا مشيتي حتى قلتي راه باينة ما عندك ما تقول. راه احسن حاجة يديروها الناس اللي ما عندهم ما يقولوا هما يسكتوا. راه دابا هذا هو المشكل ديال العالم، بزاف ديال الناس ما عندهم ما يقولوا حتى هما كيقولوا، وما تقولش غير باش تقول تقال ليك. كاين بزاف د الناس في الحياة ما عندهمش كيخافوا القدرة. يسمعوا لا، كاين راه عادي تسمع لا ولا ولا، واحد النهار غتسمع اه. صحيح كنتفقوا معاك، هو عادي تسمع لا، راه اللي ما عاديش هو تسمعها من امينوكس. راه تسمع لا ماشي خوف، راه تسمع لا منك هي الفوبيا اللي غتلحقها طوال الحياة. دابا صيفطتيها معقدة مسكينه للدار. لو باش زاد كملها المشاركة مشات حزينة مسكينه ومقلقه، شنو غادي يدير امينوكس؟ اسمح لنا الشريفة، هادشي اللي عطا الله. هادشي اللي عطا الله. كتبيع الشرابل مجلسين في قيصرية النصر. مدينة الدار البيضاء، صانع محتوى. صانع محتوى خاص تكون في سادي، مش كدير هنا. جاي يشارك في مسابقة غنائية مقدمينه بصانع محتوى، علاش كلشي مخربق؟ راه حنا عندنا في المغرب كلشي كيدير الخدمة ديال كلشي. اولا مبروك عليك، ثانيا سباته ولد دربنا، حيت انا خلاقيت سباته. ولد دربه. واش دابا زعما غير ولد زباته خصو يدوز؟ وهنا فين خص تبان الشفافية. عندك كل شيء. Beau gosse ولد سباته، beau gosse ولد سباته ناضي. Beau gosse ولد سباته. اذا راه دابا اللي بغى يربح في ستارلايت راه بلا ما تكون عنده موهبة، راه خاصك غير تكون ولد سباته ولا ولد درب شي واحد في اللجنة. راه الامور ساهله غير كتعقدوها. الشفافية برنامج صريح، كيقدروا المواهب وكيعترفوا بهم. وكما يقول المثل، من امه في الزفاف لا ينام بدون عشاء. وانا نشوف حتى شكون حنا، عرفتي ما غاتمشيش تتعاودها ليا. حتى شكون حنا شكون؟ الحياة بسيطة وسهلة، غير الإنسان كيبقى يفكر بزاف. هانتوما تبارك الله إنسان قال مصطلح كبير، شكون حنا؟ هذا المصطلح الكبير وهذا الاختراع اللي حل مجموعة من المشاكل في البلاد. كلمة سرية يمكن لها تحل لك جميع أبواب النجاح، غير انت يبقى تجرب تصدق لك شي حاجة. راه ما عرفتي كاين غير اللي يضحك دوزوه في الأخبار. اليوم صراحة كنت كنتسنى منك اكثر من هكا بزاف. يعني ما كانش مزيان، يعني ما كانش خصو يدوز، يعني ما كانش خصكم تعطيو 5 الاصوات. هادشي ما فيهش الحسد ولا الحقد، خاص اللجنة تعطي التقييم للمشارك على ال performance. يعني خدمتي شي عرض مزيان راه خصهم يشعلوا لك الاضواء، ما خدمتيش عرض مزيان الله يعاونك. كاين شحال موهبة مسكين كيكون صوته واعر ولكن كيتستريسا النهار ديال العرض وما كيدوش مزيان وما كيدوش. لذلك اللجنة خصها تكون شفافة وماشي غير اللي كتعرفوا دوزو، حيت المرعب في الفكرة الا كنا كلنا قادرين نشوفوا في التلفازه التمييز. شنو في نظركم كيوقع في الخفاء؟ انا مش على الضوء بغيت نقول له شكون انت؟ شكون انت؟ وامين سخفتينا هاد الحلقة هادي، راك ماشي جنا في stand-up. واش بغيتي تضحكنا بزاف؟ راك ما مضحكش، وهو مضحك ولكن ماشي بالطريقة الحميدة. عرفت المول ديال ال parking. Voilà سماه موال. بلاتي غادي نقدمو، بلاتي بلاتي بلاتي. والله تبقى فيا الدري مسكين، بقاو كيقردنوه تما شي تقردين. صافي عجبكم بغيتو تتعاملوا معاه دوزوه، علاش محشمينو مسكين ودايرين به le show؟ مشاهدينا محمد الاسعد في موال parking. Parking يلا محمد. عرفتو فكروني في واحد الماضي بئيس، كتكونوا جالسين العائلة كاملة في امان الله، حتى شوية كيجي باك ولا امك كيقول لك نوض نوض دير لهم ديك الانشوده اللي حطوا في الروض، وانت كتكون باقي داك الحمير الصغيور كتنوض دير عروض مجانية. لا لا ولد فاطمة عفريت نشيط، هو واخا صغير ولكن شي هضره كيقول كبر منه. لا لا عقلو كبير تبارك الله. فيما كتبقاو كتلاقاو كيبقاو يعاودوا لك بلي قدمتي لهم واحد العرض سينمائي في الصغر. دابا راه بحال هادشي داروا ليه، غا هو كبير ما غيتخطاش. فهمتيني دابا؟ فهمتك. شبيتي هو بهاد الهضرة. بغيتي يبقى عاقل على الخير اللي داروا فيه باه. Stand-up راه كيبدا 2 مرات في العام. انا قبل ما يشعل الضو قلت لك ما سعد هذا. انا اصلا شعلنا الضوء باش نشوفوا السعد المجرد جا. الله يعطيك الصحة. هاد المبهدل هذا ما كيسكتش. حيد حيد سعد المجرد غيجي يغني في الجنة فيها انت ما حشمتيش. فاش شعل الضو. كاين رضوان بالرحيل وزهير بهاوي في وجهه. حسيت به ما يقدر يقول والو حيت باغي يدوز. هذا ال plan هذا كيوقع بزاف ديال كتكون انت موهبة صاعده كيبغيو يلصقوا لك التيكيتا ديال شي واحد قديم. وهذه الاصدقاء في اي domaine كنتو كديروا ردوا منها البال مزيان، وياكم تخليو شي واحد يقول لك خليفة فلان، بحال مثلا في كره خليفة بوصوفه وخليفة الاحمدي. ما كاينش خليفة، تخدم على راسك. واحد ثلاثة التخليطات في بحال داك السيدي ديال الشرقيات جامع كلشي. انت راه كنعيا ونتقاو فيك الله، ولكن انت ما كتقيش الله في الناس. انت وجبة دسمة وكتنمر على الناس. غنراقبوك عن كتبه، attention. بحال دابا ان شاء الله من مورا ستارلايت او لا، حيت صعيب يبدل الشخصية ديالو في شهر. السيد جاي غير يغني لقى راسو خصو يبدل الشخصية. كنشوفهم كيعطيو ارائهم في كلشي الا في الغنى. طلع طلع داك هذا طلع. حتى هنا الاصدقاء كتكون سالات السركيله ديال اليوم. الا وصلتي حتى لهاد الدقيقة هادي خلي لينا في commentaire الكلمة السحريه ديكتاتور، ورايك ما نهضرش عليها راه باينة داروها. السؤال ديالنا لكم اليوم هي كيفاش كيجيكم المستوى ديال البرامج الغنائية ولا ديال المواهب بصفة عامة في المغرب؟ غنبغيو نشوفوا التقييمات ونقراو les commentaires ديالكم. حتى لهنا غادي نقولوا لكم تهلاو. والله تمعدين عليه حاطينه في الجنة، راه الله غالب الله غالب.